رئيس الكاف يوجه رسالة عاجلة إلى ملك المغرب بسبب نهائي كأس إفريقيا. أشاد باتريس موتسيبي رئيس الاتحاد الإفريقي لكرة القدم بنجاح النسخة الأخيرة من كأس إفريقيا، معبرا إياها الأفضل في تاريخ المسابقة من حيث جودة التنظيم والأرقام القياسية المسجلة. وجاءت تصريحات موتسيبي خلال كلمته الافتتاحية أمام أعضاء المكتب التنفيذي للكاف في الاجتماع الذي احتضنته مدينة دار السلام بتنزانيا، حيث عبر عن امتنانه الكبير للمغرب قيادة وشعبا على المجهودات المبذولة لإنجاح البطولة. وخص رئيس الكاف بالشكر الملك محمد السادس، مشيدا بالدعم الذي وفرته المملكة لإنجاح التظاهرة القارية. كما نوه بدور الحكومة المغربية وفوزي لقجع رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم، متمنيا المستوى العالي الذي ظهرت به البطولة تنظيميا ولوجستيا وجماهيريا وتسويقيا. وأكد موتسيبي أن النسخة الأخيرة حققت أرقاما قياسية على عدة مستويات، سواء من حيث الحضور الجماهيري أو نسبة المشاهدة أو العائدات التجارية، ما يجعلها بحسب تعبيره الأنجح في تاريخ كأس إفريقيا للأمم. كما عبر رئيس الكونفدرالية الإفريقية عن سعادته الكبيرة بحفاوة الاستقبال التي حظيت بها المنتخبات والجماهير، مشيدا بالروح الضيافة وحب الذي أظهره الشعب المغربي تجاه كرة القدم الإفريقية، وهو ما ساهم في تعزيز صورة البطولة قاريا ودوليا ورفع سقف التوقعات للنسخة المقبلة من المسابقة.